متفقين عليها. هذا يضل يصير في الديكور تاع الجماجم، décor c'est décor، هذا ما كان. C'est un décor، زعما تلعبي فيها ما على بالكش خلاص وش يقصد. Mais انت البعد انت راك تشوف فيه، انا العينين تاوعي يشوفوا ما اراه امامي، انت واش راك تشوف؟ راك تشوف فيه بعد اخر. زعما ما تعرفيش الشخص هذا باللي يضل يسب في الجزائريين؟ انت ثاني يسب انت في كديري الجزائريين. اسمعي، انت راكي ديري اللايفات نتاعك بصح jamais سبيتي الجزائريين كالشخص الجزائري ما يتفقش معك في صراحة الرأي أنا ديالك. سبيت بوصبع، سبيت يعني مثلا معليش، نقول بوصبع، بلي أنا ثاني بوصبع سبيت ماشي بوصبع. راجل انا مثلا. شخصيا سبيت بوصبع بصح ما سبيتش الجزائر، ما سبيتش انا الشهداء، jamais ما سبيت سبيتش بوصبع، الثورة انا jamais الجزائريه. نستعملها تاع بوصبع، jamais. هاوليك شوقي خاطئ. عطاني بوصبع انا. هو لم كاع les Algériens بما فيهم انت ممكن. الكائنات الوطواطية، نعم، أنا قلت عليهم ما يسوش. دارت لنا كلمة مليحة ماريا. زعما بالك راهو معاك ولا كي عدتوا زعما كيما نقولوا راكم. لا لا، راك تهضر معايا أنا في فكرة دروك، لكن انك تشوف بلي كاينه فكرة مشتركة انا وشوقي انا متفقين عليها، اللي تقول لي ما هي هذه الفكرة وانا يا ناكد لك يا انفي يا نقول لك ما نعرفش. الفكرة هي اهانه تاريخ الجزائر، تاريخ يهان في الجزائر كل زعما هو إهانة الجزائر، الدولة ولا لا، ما البلد يفهمش. ولا خليني النظام نكمل. ولا شكون؟ Can I finish؟ هذا حسب روحه راهو يوصل في message، زعما راهو الحق القمر كي راهو يسب في الجزائريين والجزائر، فهمتي؟ حنا ما نسبوش الجزائر، ممكن انت راك نختلفوا، تشوف فيها بصح بلي سب. الجزائر تبقى خط اعتقد أحمر. Mais شوف، كاين نقل الحقائق، كاين واش من حقائق اللي الانتقادات. راهو ينقل؟ واش من حقائق مثلا؟ حقائق تاريخية، حقائق في الخطابات حقائق تاع باللي حنا تبون الجزائريين يعني كامل ماشي مربيين. كاين بزاف ماشي مربين للاسف، oui. بصح هو يهضر كاع الجزائر. حاشا لا، القبائل، حاشا القبائل. Voilà، الاستثناء هو قبايل. شكون القبائل ماك؟ لا لا، منطقة القبائل في جزء كبير منها، والجزائريين ماشي كامل، ماشي 45 مليون، معناتها كاين فئة كبيرة فيها مشكل. لهذا نتكلم على الفرد الجزائري، ما نتكلمش على الجزائريين بالجمع. معناتها ما يمثل الفرد الجزائري اليوم، يعني ما هو موجود في المجتمع، المدرسة الجزائرية كيفاش تقريك على الكراهية وكلش، بعيدا عن الخطاب العاطفي. المدرسة هذه قراتك انت؟ لا لا. المدرسة الجزائرية. خرجتك حتى الجامعة وخرجتك منها. علمتني وهذه نكره الاخت ثاني. لحظة، علمتني نكره اليهود، نكره المغاربة، نكره لا المسيحيين، لا لا، شوف شوف شوف. نكره شوف. القبائل. بالك اليهود صح، بصح المغاربة jamais، never. ماذا يحد تكذبش على الجزائر الناس. غربا؟ ماذا يحد الجزائر غربا؟ المغرب. زيد. كيفاش هو المغرب؟ زيد، فواش قرينا لا لا في ما المنهاج الدراسي هذه تاعنا؟ ال politique تاع الصحراء الغربية مؤخرا برك راهي شعلت. لا. علاش لا لا، في المنهاج الدراسي اذا انت كنت راقد خليني نهضر، خليني نسقسي، لحظة خليني لحظه، نهضر. اذا كنت انت راقد في الدرس تاع التاريخ ما تحطنيش انا الدرس تاع التاريخ كنت هكا نتبع. يحدها غربا المغرب، المملكة المغربية. والصحراء الغربية علاش تنكرها والصحراء انت هذه؟ الغربيه، والمغرب هو محتل. هذا واش كنا نقراو في المدرسة الجزائريه، انه المغرب هي دولة علاش محتله. الجغرافيا غلطه اللي كنت تقراها انت؟ لا لا، درك ادخل انت تما، تقول لي اسمع، ما اسمع، رباو اسمع، اسمع. درك انت معليش. واحد كيقولوا لك محتل كيما فرنسا المحتله، وعلمونا كراهية فرنسا والفرنسيين. Donc كي يقول لك المغرب محتلة معناتها هذه دولة احتلال ولازمك تكرهها وتحقد علينا. وكانوا الاساتذة يزيدوا في القضية وراهم دخلوا علينا في أسمع، معليش 63 نرجعوا وغيرها للجغرافيا. من الامور. الجغرافيا كي رانا نديرو في الحدود على غلطنا حنا كي قلنا الصحراء الغربيه. تدخل دوكا انت في جوجل تكتب Western Sahara تخرج لك. لا لا، ما فهمتنيش. مازال المدرسة problème. الجزائريه، خلينا درك من المدرسة الجزائريه، هذا واش قراتك؟ تحب قراتك تكره المدرسة اليهود الجزائرية اصلا؟ كيما راك المدارس اعترفت تاع العالم باللي كاع. راك اعترفت باللي قراتك تكره اليهود، تكره الفرنسيين، تكره المغاربه، على تكره المغاربة ما القبائل. يكرهوش اليهود، المصريين ما يكرهوش اليهود، التوانسة ما يكرهوش اليهود. بنفس الدرجه. علاش حنا ما درناش الجزائر حرب مع لا اليهود؟ وجود ليهود فيها. العرب والمسلمين ما حاربوش اليهود. لا بصح انت عندك مشكل مع اليهود، صح؟ ما فهمتكش وين حاب توصل بهذا السؤال ديالك انت. لا، كنت تقول احنا الناس الصهاينة. لا، كنت تقول اليهود صديقي، ما كنتش تقول الصهاينه. المحتلين اللي محتلين فلسطين كامل الامة ماشي غير الامة الاسلاميه، في ماشي غير الامة لحظة الاسلاميه، المسيح، اسمع اسمع اسمع، المسيحيين معترفين باللي فيه احتلال في فلسطين، كيف انت؟ ماكش في الجزائر صديقي، صح؟ علاش الناس يكرهوا الاسرائيليين؟ لا لا، كنت تقول اليهود، كان يقول اليهود ولا لا؟ كنت نقول اليهود، هم بعد. Yes. Donc تكره اليهود، صح؟ وين حاب توصل انت زعما؟ عندك كراهية اليهود. لا علاش لا، وين راك حاب خايف توصل تكون انت؟ وين حاب علاش راك توصل؟ خايف؟ علاش الجزائريين شوف كامل انت تخافوا؟ زعما في فرنسا بهذوك القوانين ديالك زعما تهدد في الناس، راك تكره اليهود، راك تكره المسيحيين، راك تكره ال gays. Parce que اليهود كاين جزائريين يهود، كاين 120 على ألف بالي كاين أعتقد جزائريين 120 يهود. ألف في وقت كاين الاستقلال. عائلات جزائرية ما زالت بالالقاب اليهوديه. OK، donc انت تكرههم، صحيح؟ علاش تكاكيت في لحظة لا لا، ما ما كنت تكاكيتش. سخون؟ ما تكاكيتش parce que كنت نعرف les سخون. lois ديالك انت، الطريقة نتاعك نتايا. كنت سخون، علاش زعما كنت سخون تسجل ودركا تسجل. بردت؟ انت علاش قلت بردت؟ انت قلت المدرسة الجزائرية قرينا كراهية اليهود. ايه، وانت قلت لي ما انت كنت البلدان تكرههم ثاني، انت الاسلامية راك كامل تحبهم كيف ولا كيف، كيفاش؟ وقلت عادي انت لا بالنسبة لا لك لا لا عادي. لا لا لا، انت كنت تكرههم ولا رجعت تحبهم؟ انت ضد الكراهيه. نعم، انا ولا كبرت تحلبت وتربيت. انت رحت انا لفرنسا اسمع، تحلبت انا ولا شوف كيفاش؟ شوف شوف بوجهي، انا رباتني ديك وعلمتني الوجه راك شيبت يا ربك، راك وعلمت شيبت، كنت صغير tellement ماكش ترقد، راك استنسخت وجهك، راح تموت. صديقي كون كراجل، معليش راني في عمري 60 سنه، راني قلتها، شوف الشعر الابيض ها. ماكش ترقد، ماكش Donc ترقد. مانيش نرقد. دايرها بصح خدمة انت هذه، على بالي بصح بلي دايرها راجل خدمة. عليك، ونقول بانه المدرسة الجزائرية قراتني كراهية اليهود. علاش راجل انت تظل تغدر خايف؟ في اخوانك الجزائريين تما، كونك تظل تبين راجل، كي القوات، كونك راجل، كونك راجل. تظل تقود في كمل في فرنسا. الموضوع ويبين اخلاق وتربيه بيوت الرذيلة باش يهرب. هذا هكا يهربوا، parce que قلت لكم باش دير راجل في الجزائر لازمك خمس عباد على واش الاقل، هما؟ واحد ما تقدرش تروح ديرة. لفرنسا وترجع قوات تاع المغاربة. Voilà، او هذه هي الرجله نتاعك انت. يسب باش ينزل صغيرا كتربيه بيوت راك الرذيلة تسب. باش يهرب ماريا، باش يهرب، باش يهرب. كنت ماشي في نقاش عادي، فجأة لا وليت لا، هو حب طيحت وليت هو حب زعما يحطني في parce que الخيال. حكمك شو لا اسمع، ودوك اصبر برك نشوفوا من بعد البلاد اللي راك فيها وكذا، والايام بيننا صديقي. الشعر الشعر. ماشي مالك مشكل. فرنسا. اسمع، المقطع هذا كي من بعد يتنشر record راح يشوفوا الجبن تاع الفرد الجزائري كيفاش جبان، كيفاش ماشي راجل. نشوفوا. Parce que كنت تهضر بالسخانه، من بعد انا ما قلتش واش قلت، علاش راك تسقسي، علاش Parce que انت راح رخيص. الرجله Parce que انت رخيص. تربيه بيوت إيه، ماشي الرذيلة. مصلحتك لا انك لا، هو تكون رخيص. عاطفي بهذا الشكل رشيد، يعني نزل قلة صغيرا أي ضعف شخصية كبيرة يعني. ويسب باش يهرب.